السلام عليكم. اليوم إن شاء الله نسوي أكلة سهلة، هي عشوة سهلة وبسيطة اللي هي من السجق. طبعا أنا قصصت السجق وبصل ومعجون، بصل ومعجون وكجب وصاص وملح وكاري وشوية طماطة. نبدي هسه نبلش، وبصل طبعا. نبلش هسه نخلي التاوة على النار ونخلي البصل والدهن. طبعا هسه خلينا البصل، وهسه نخلص السجق، نحمسه شوية هو والبصل. على ما يحمس شوية نخلي البهارات. طبعا هسه خلصنا، هسه النوبة نخلي الملح هسه جاي تحمس، نضيف شوية طماطة، طماطم حسب التبديل، يعني تقريبا حبايتين طماطم كلش كافي. أنا استعملت باكيت سجق. هسه نضيف وياها الكجب والصاص، نضيف شوية معجون، يعني تقريبا خاشوقة معجون تكفي كلش كافي، نظل نحمس بيها. طبعا هاي أكلتنا جهزت، اللي هي السجق بالطماطة والبهارات والكجب، كلش طيبة. رجاء جربوها واشتركوا على قناتي وعلقوا لي، وألف عافية.